أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة العاديات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ولندر والعين كدزبر والعا دال زردي والعادي يا كدزبر يا والعادية تازرتي والعاديات ضاد با زبر ضب حاد وزبر حا ضبحا والعاديات ضبحا وقف كي على والعاديات ضبحا فالم ظرفل ميم وبشمو فالمو رازيري فالموري يا كدزبر يا فالموريا تازرتي فالموريات